الله الله الله. السلام عليكم الاخوان، جيت لواحد البلاصة زوينة الصراحة، اللي اي واحد كيعشق هادو يتكونيكتا مع الطبيعة ويعتزل على البشر، يعتزل على شي حاجة سميتها ال chantier والطوموبيلات والطريق. زرقة السماء، الله. هادشي الدراري، هاد البلاصة اللي فيها الطبيعة، راه المغرب كامل تقريبا داير بحال هكا، كلشي خضر، كلشي نابت فيه الربيع، يعني ما عندكش العذر باش تبقى جالس في الدار، واخا تخرجها من الدار وخرج للطبيعة. دائما الدراري بالبيكالا تكولات. oui مبقاتش باغا تدور كاع الخوت. الله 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 الله. شوف شنو دخل فيها، شوف. وتكولات مبغاش تبيضر كاع، هو راه تشري. هي اصلا الدراري هي اللي عاتقانا. هاد ترى هادشي دخل ليها للداخل. شوف شوف هي دي صافي تحيد، واخا باقي شوية. المهم دابا غادي تدور. هي راه في الاصل الخوت راه كتحك من هنايا. هاد ال changement هادي خصني نقادها، لأن ما شاداش التوازن مزيان. داكشي علاش كتبقى تحك، كتبقى تنجط. هي كاملة ديال مشات بقى لها والو، تقرط من هنا، ما غاديش تبان من هنايا. شوف هاك، هي تبان من هنايا. هي هاد البلاصة هادي كاملة تحكات، هادي هي. ولكن الدراري الصراحة هي اللي عاتقانة هاد البيتوين. فين ما بغيت تمشي شي بلاصة في كازا بيها، اي بلاصة كنمشي ليها بيها. دابا الدراري غنمشي نكملوا الجولة ديالنا في الطبيعة بعد ما صايبتها. انا الصراحة راه بيكالات، هادشي ديال البيكالات كنصايبهم واخا كنت شحال هادي في المدرسة، كنمشي للمدرسة بعيدة. المهم بيكالا كتنفعني ملي كنت في زاكورا وهذا، بيكالا ديما كنمشي بها في اي بلاصة، خسرات اي حاجة فيها كنصايبها راسي. عندي ال matériel، عندي كلشي، كنصايب كلشي راسي. انا الدراري مكونيكتي دابا مع الطبيعة، واخا قبيلة وحلات لينا هادي. اي هنا الشوكة الدراري نهار تبيس لينا ثاني هنايا، نمشيو على رجلينا. الزرع تبارك الله، شو تبارك الله، شو عامر، شو السحاب، الله يتعب شي واحد المنظر يا سلام. اش تبقى دير في الدار، اش تشوف في الدار، اش تشوف، اش غادي تشوف في الدار الا بقيتي في الدار؟ تخلي هذا المنظر هذا وتبقى جالس في الدار. شو اللهم بارك، واحد الجو ترى يا سلام، بحال راك وسط شي جبال وراك. الزرع تبارك الله بدا كيعمر ديال الماكلة هادي. ها الشوكة. هذا راه النقير، هذا راه يبيس لي البيكالاج كولينا. تا راه كاع ما شفت هادشي انايا. واهلا اهلا اهلا. هذا راه الشوك هذا. وهذا الجو هذا اش تلقاه في الدار هذا. الله الله الله، هذا الجو والله ما تلقاش في الدار هذا. بنادم جالس في الدار، ما عرفتش اش كيدير في الدار، الله اعلم. سبحان الله العظيم، ما عرفتش السحاب شو كيداير. شوف، يلا بديت كنحس شوية الناس كيخرجوا. اللي جالس في الدار نشاركو معاه حتى هو يشوف حقه. اجواءنا اجواءنا، الله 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 الله. اخوان، انا ماشي غادي نبقى نصور غير الطبيعة بوحدها، بالعكس دابا كنصور غير في البلاصة اللي فين كاين انا. كنتمشى دابا على القدر اللي عندي، الجهد اللي عندي باش يعني قدر المستطاع. يعني كنقدر دابا نصور على المدينة اللي فيها انا. من بعد ان شاء الله نقدر ندور المغرب كامل، علاش لا، العالم كاع. الطموح راه كبير، ولكن يعني فهمتي دابا كنقتصر غير على المدينة. يعني كنمشي على الجهد ديالي، باغي نمشي بزاف ديال المدن، ولكن باغي نصور فيهم بزاف ديال الحوايج اللي الصراحة انا مآمن بداك الشيء اللي غادي نصورو تم غادي نوصل به لشي حاجة ان شاء الله. ولكن دابا كنقتصر غير على المدينة. راكم عارفين الدراري، راه البداية راه كتكون ما سهلاش ما سهلاش ما سهلاش ما سهلاش. البداية ديال اي واحد كتكون صعيبة صعيبة، خصوصا في الاول. هادشي كيطلب الاستمرارية وكيطلب الجودة وكيطلب يعني راه كنقتصر داكشي علاش كنقتصر على المدينة دابا. نقدر نصور واحد المدينة اخرى غنمشي ليها ان شاء الله، ما عرفتش امتى، ولكن كنفكر دابا. المهم الاخوان هادشي اللي كاين. ها الزرع وها القمح، شو الاختلاف؟ هذا خضر وهذا اللون كله، سبحان الله العظيم. باش تعرفوا هاد الدراري كازا هادي، هانا ها هي بلاصة معروفة، ها هي نقربها لك، ها هي قطب المالي، وهذا مسجد الحسن الثاني. هاد البلايصه بالضبط الدراري راه صورت لكم فيها واحد الفيديو الا تعقلوا عليه شحال هادي، يلا بدا كينبت الربيع عندهم، يلا كيتحرس. صورت لكم واحد الفيديو. دابا تبارك الله راه ولا ها انت هاد البلاصة حتى هي راه جيت لها واحد المرة شحال هادي. Oui, oui. Bon. الله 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 الله، الرويضه فين كدوزي، الله تعديت عليك. الله اكبر.